السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن الهجرة أو مصير الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية في عهد الرئيس دونالد ترامب. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. هناك 120 دولة قام ترامب بوضع لائحة جدولة لها يتحصل ويتلقى مواطنوها أو مهاجرها إلى أمريكا المساعدات المختلفة من الولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد على مساعدات تتعلق بالسكن والصحة ومستلزمات أخرى الخاصة بالمعيشة المختلفة. وأكيد المهاجرون المعنيون بتلقي المساعدات بالولايات المتحدة الأمريكية يعرفون ما هي هذه المساعدات الأخرى المختلفة. إذا بالنسبة للمهاجرين الذين ينتسبون أكيد لهذه الدول، أي 120 دولة، منهم من يستحقون الحصول على هذه المساعدات، وهناك من لا يستحقون هذه المساعدات بحكم أنهم يتحصلون عليها بطرق غير مقبولة غير قانونية، وهؤلاء هم من يشكلون عبئا ثقيلا على الحكومة الأمريكية، ونؤكد على كل ما هو يدخل في صلب الاقتصاد الأمريكي. وأكيد هؤلاء المهاجرون هم شرعيون مقيمون دائمون، منهم من يحسب على المهاجرين القدماء، وهناك من هم جدد، ومنهم من قد تحصل على الجنسية الأمريكية. إذا قانون الهجرة الأمريكي بدأ بضبط كل ما هو يخص هؤلاء المهاجرين لكي تمنح المساعدات فقط للمستحقين لها، وكذلك للتحري على الملفات المقدمة من طرف المهاجرون الذين هم أصلا يشكلون عبئا عن الاقتصاد الأمريكي. فأكيد ملفاتهم تدرس وتتحرى عليها مصالح الهجرة بالتنسيق مع السفارات والقنصليات الأمريكية على كل صغيرة وكبيرة خاصة بالملف الذي ممكن أن نجده مشبوها، والذي أكيد يتبع للمهاجرين الذي ينتسب ل120 دولة، والتي مواطنوها أو مهاجروها أكيد يأخذوا أو يتلقوا مساعدات من الحكومة الأمريكية. ومن ضمن الدول التي هي مجدولة لدى الولايات المتحدة الأمريكية من حيث تلقي مهاجروها المساعدات، سأوضح لكم. أكيد هناك بلدان عربية التي تدخل في اللائحة المجدولة التي قام دونالد ترامب بتوضيح أسمائها، قائمة أكيد مجدولة، وقد اتضح بأنه هناك بلدان عربية مهاجروها يتحصلون أو يتلقون مساعدات من الحكومة الأمريكية. من ضمن البلدان العربية نبدأ باليمن. مهاجر هذه أو هذا البلد يتلقون مساعدات تقدر ب75%. وأكيد اليمن تعتبر المتصدرة الأولى والتي تحسب على قائمة الدول العربية. أكيد هنا نؤكد بأن مهاجرو اليمن يتلقون مساعدات كبيرة بحكم أن الجالية اليمنية متواجدة بشكل كبير بالولايات المتحدة الأمريكية في ولايات مختلفة، ثم تتبعها العراق ب60.7%، ثم بلد الجزائر ب48.1%، ثم سوريا ب48%، ثم هناك بلدان أخرى عربية من ضمنها ليبيا والأردن ب47.8%، ثم المغرب ب46.6%، ثم تونس ب9.1%،
39.7%، ثم مصر ب39.3%، ثم لبنان يتلقى مهاجروها 36.9%. وهناك دول أخرى تختلف نسبة المساعدات التي تمنح لمهاجروها كفلسطين 27.2، ثم العربية السعودية ب25.7. وبالنسبة لهذه الدول التي ذكرنا لكم جميعها مجدولة في القائمة، وهناك بلدان أخرى كذلك موجودة في القائمة، من ضمنها دول إفريقية وآسيوية وأوروبية. ونؤكد بأن الهند غير مجدولة في اللائحة أو القائمة، عكس دول أخرى قريبة منها مجدولة في اللائحة كنيبال وبنغلاديش وباكستان والصين وكوريا الجنوبية. بعدما وضحنا لكم البلدان العربية التي تهمنا أكثر، وذكرت لكم بعض البلدان الآسيوية، إذن هناك دول أخرى كذلك هي في القائمة وفي اللائحة، والتي قام الرئيس ترامب بنشر قائمتها، وقد سبق أن وضحنا بأنها 120 دولة. مواطنوها المهاجرون بالولايات المتحدة يتحصلون على مساعدات من الحكومة الأمريكية. وسأوضح لكم بأن هذه الدول اتخذ الرئيس ترامب قرار نعتبره صائبا في حق من يستحقون الحصول على مساعدات أكيد من الولايات المتحدة. وأكيد هناك قرار صارم في حق المهاجرون الذين لا يستحقون تلقي مساعدات من الحكومة الأمريكية، وهؤلاء هم من يشكلون المشكل. والمشكل هو أنهم يأخذوا مساعدات قد تضر بالاقتصاد الأمريكي كعبء على الاقتصاد، لأنهم لا يستحقون الإعانات والمساعدات من الولايات المتحدة الأمريكية. وهذا عائد لأنهم يقومون بخرق قانون تلقي المساعدات بشكل غير قانوني، يعتبر خرقا لقانون الهجرة الأمريكي. وهذا يعني سواء المهاجرون الجدد الذين فقط لديهم الجرين كارد، ويعني المهاجرون الذين هم متحصلون على الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية ويعتبروا قدماء. إذن هذا ليس ظلما اتخذه ترامب في حق المهاجرين، بل هناك مهاجرون هم من قد تم التشديد والبحث عن كل ما هو يخص معيشتهم وإقامتهم، هل هم عالة على الولايات المتحدة الأمريكية أم أنهم يستحقون الإعانة بصفة قانونية فعلا بدون محاسبة من طرف الحكومة الأمريكية. أما عن القرار الذي وضحناه لكم سابقا عبر القناة في برامج عبر القناة قمت بتنزيلها قبل أيام، ممكن العودة إليها عبر القناة وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. ونؤكد على 75 دولة التي تم تعليق إصدار التأشيرات عن مواطنوها أو مهاجروها إلى الولايات المتحدة الأمريكية. الدول المعنية بالأمر اتخذ ترامب قرار ليس من فراغ، بل هناك أشياء مهمة اشتغل عليها ترامب بتنسيق مع المصالح الأمريكية، وهذا عائد للدراسات المحكمة النظامية قام ترامب بأخذها على محمل الجد لإعادة النظر في كل وضع مهاجر شرعي بالولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك بإعادة النظر في التأشيرات والملفات المقدمة لكي تقوم الجهات المختصة في البحث والتحري والتدقيق في كل ما هو يعنى بالمهاجرين الذين يستحقون الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك التحري على كل المهاجرين الذين هم أصلا داخل الولايات المتحدة الأمريكية، هل هم يستحقون الإقامة المحترمة قانونيا. ونؤكد على احترام الإقامة الدائمة واحترام طلب المساعدات من الحكومة الأمريكية بنظام، وكذلك احترام الإجراءات القانونية للتقديم على ملفات الهجرة للأهل بدون تزوير للمستندات المقدمة، وكذلك اتباع ما هو قانوني من موضوع من طرف الحكومة الأمريكية على كل الأصعدة. ونؤكد على جميع قوانين الهجرة الأمريكية، ونؤكد التي هي سارية المفعول على كل الأصعدة. للخلاصة 120 دولة هي مصنفة ومجدولة قائمتها
لدى قانون الهجرة الأمريكي، وأكيد ساري عليها قانون التصنيف الذي يدخل في صلب حصول وتلقي مهاجروها للمساعدات من الحكومة الأمريكية. ونؤكد لكل من هم يحصلون على المساعدات بالولايات المتحدة الأمريكية، عليكم أن تراجعوا، تحسبوا كل صغيرة وكبيرة تخص طلب المساعدة من الولايات المتحدة الأمريكية. هل أنتم تستحقونها بنعم أو لا؟ هل ممكن أن تطلبونها بصفة قانونية بنعم أو لا؟ أما الذين يستحقونها بصفة قانونية فهؤلاء أمورهم تمام، لأنهم تلقوا وطلبوا المساعدات بصفة قانونية معمول بها لدى قانون نظامي داخل في احترام شأن المهاجر القانوني الشرعي الدائم بالولايات المتحدة الأمريكية، سواء الذي لديه الجرين كارد فقط والذي لديه الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية. وإن شاء الله هناك نقاط مهمة مستقبلا قريبا سأسلط فيها الضوء على القرارات المهمة القانونية التي تدخل في صلب الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. سنوضح لكم فيها كل ما هو مستجد مطروح من طرفكم. سأوضح نقاط مهمة متعلقة بالتساؤل الذي دوما يطرح علي، والمتعلق بملفات المقدمة لدى مصالح الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد على لم شمل عائلي إلى أمريكا. وأتمنى أن تكونوا في الموعد، وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.